انا je vais rien dire، انا غسلت يدي. انا كيجي لي bizarre بحال هكا. انا j'étais mariée وراجلي يعني مين شافني بغيت نخدم، جهلت على الخدمه، بغيت نخدم parce que كنت عاد مشتاقة في الخدمه، دار لي un commerce، دار لي commerce ديالي. ما كانش شي patron اللي غادي يقول لي ديري ولا اجي ولا هذيك. دار لي ال commerce ديالي هادي، OK. نستعرف انا بالرجال هكا كاع، اللي بغى يشوف une femme active ابا يدير لها commerce، تخدم عند راسها، ما تخدمش عند الناس. سمحوا لي. راجل هو اللي يخلي المراة في دار ماشي. ايوا normalement هكا، oui، ولكن هما راه عاد صغار، ما غنشوف. هاد ال live ما ننساهش انا صغيره، والله ما ننساه، parce que j'ai jamais cru في حياتي غنسمع الهضرة هادي من راجل مغربي. انا ما صحابتش. هكا de manière franche. بالعكس، الرجال المغاربة كيقول لك لا، انا ما بغيتش المراة تخدم، ما يبغوش النساء يخدموا normalement. ما عرفتش والله ما يا. المهم كل واحد عاوده كاين كل واحد وكي سميتو ديالو والفكرة ديالو، نحتارمو. كيبان انسان ظريف ومؤدب، نحتارمو الفكرة ديالو. الو، السلام عليكم. السلام عليكم. عجبتني الدريه. ودير الكاميرا. دايرها، بغيت نعرف غير شحال فيها تاع الطول. دير الكاميرا الاول. وانا فيا مترو 96، الا كانت فيها مترو 50. نعرف كنت ديما كتطلع باش تفلى، باغي دير عليا هنا ال clown. هاد الساعة حنا كنزوجو البنت. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اختي نصيرة، ça va؟ كلشي مزيان؟ عليك مبارك سعيد. الله يبارك علينا وعليك اخويا. هي تحياتي لك. سمحي لي اختي، انا ما مهتم ما والو، غير سميتو ديك الهضرة اللي قال لك ما عجبتنيش، صافي. لا لا، السيد مشى، السيد مشى. داكشي ما نهضروش فيه، السيد مشى. داكشي اللي قلت لك، الله يحفظك. الله يعاونك اخويا. سلام احمد. بخير هانيين. هانيين خويا. طلعتي عاوده على قبل الفنه؟ شحال عندها من عام؟ وراه كنت تسمع من قبيلة وانت معنا هنا. انا سمعت مزيان. قولي لها فين. 23 عام. تقدري تعيشي في طاليان ما تخدميش؟ لا، قدرت نعيش في طاليان. بغيت تعيشي. ولكن ما عليكش. لا، أنت كتهضر بحالي، يعني الحوار ديالك مزيان الصراحة. يا ربي يخليك، merci beaucoup. ولكن malheureusement ما كنفكرش نكمل حياتي في طاليان. الدنيا هانيه، شكرا. لا، باسبانيا ما بغاش صحاب اسبانيا وصحاب الطاليان. وكاين هذاك اللي طلع دابا ما غاديش يدير الكاميرا، غادي غيتفلى علينا هنايا. استنى نشوفوا لا شي واحد اخر طلب الكاس. عاودي النداء ديالك فينا. 23 عام، عايشة في ألمانيا، étudiante، troisième année، تقريبا troisième année. والشروط تكون في الاخر ديال العشرينات، الاخر ديال الثلاثينات، قد بالزواج، ما عندوش مبدأ 50-50 للمرأة، وهادشي اللي كاين. السلام عليكم وحا. وعليكم السلام، عيدكم مبروك، عيدتوا لاباس؟ لاباس الحمد لله، وانت لاباس؟ لا لا لاباس اختي، انت راكي مليحة؟ راني مليحة. ديال الكاميرا طلعتي على قبل فنه؟ شوف انا درك اذا دخلت طلعتيني انت الاولى ودرت لك السلام طلعيني direct، مانيش عارف كاع. قول انا اللي راني الاولى في l'explore. انت راكي، انا دخلت للتيك توك خرجتي لي انت وراني درت لك السلام طلعيني. واش انا حسن بالفقيه. يلا زيد الكاميرا. واه مرحبا مرحبا. ها وهذا راجل كان نصيرة. غير هذا هو هذا ولا ما كان والو؟ قلت لك نصيرة. ومالك يا مالو؟ مالك؟ كيبان اجي. واحد صغير واحد كبير. دابا ما كتبانش اخويا، ما كتبانش، يعني ما مقربش راسك باش نشوفوك مزيان. هكا كتبان كبير. أري. c'est bon؟ شحال في عمرك؟ 36. يلا نشوف يا فينا واش كيفاش بقات هاد الراجل هي؟ فاش غادي نشوفو قلبي غادي يضرب، داك هو الراجل اللي كنقلب عليه. على خاطرك. d'accord. نشوف اللي كان واحد. ما عليك. يلا هبطينا اختي. تبارك الله عليكم. تبارك الله عليك العزيز. هاتو نشوفو هذا. مشى. ونكسها هاد النهار. السلام عليكم. وعليكم السلام خويا، لاباس؟ Ça va, لاباس bien. Attends, je vais voir la caméra. C'est bon, ça se voit? Non, pas encore. Mais enregistré. Ouais, ça marche. Salam, ça va? Ça va خويا، شحال في عمرك؟ Moi, j'ai 30 ans. ما كتعرفش تهضر العربية؟ Bah si, نهضر. ايوا هضر معنا العربية. مغربي؟ نهضر مزيان. Non, algérien انا. D'accord، نسولو فينا واش بغات واحد algérien. انا ما سمعتش. انا marocain. سمعت. انا ما سمعتش واسمو ديالها. هي عندها 23 سنة وساكنه في المانيا tout ça، mais بغات واحد مغربي العزيز. D'accord. اسمح لينا خويا اشرف. لا عاونك العزيز. تشاو. نتمناو لك ان شاء الله. Dommage يجيب لك ربي شي واحد مغربي بحال هكا غيعجبك. نيوين ولكن ماشي مغربي. انا ما نقدرش واحد ماشي مغربي، impossible، سابع المستحيلات. السلام عليكم. وعليكم السلام. لاباس؟ Ça va اختي، بخير. لاباس الحمد لله. صيفطي لي الكاميرا عافاك. مالك كتنهج؟ مشبر طريق. الطريق على رجليك؟ ويه. فين غادي؟ غادي للدار. OK. Ça va؟ راك في الدار. كنت مجبد، هي قلت لك نشبر طريق. OK، شكرا مولاي العزيز. يلا شحال في عمرك؟ 31 اختي. OK، تفاهموا كنا. سولي داكشي اللي مسولو انا، سولي انا. انا مشى لي العقل. لا اختي، انا ما سمعتش النداء، انا غير طلعت دابا وصافي، فهمتي؟ سمعت l'annonce ديالها، داكشي علاش. شحال في عمرك؟ فين كتسكن؟ شنو كدير؟ انا شحال في عمري؟ 31 سنة. فين كتعيش؟ اسبانيا. صراحة ما كنفكر مع اسبانيا وطاليان، صراحة لا، قلتها في l'annonce ديالي، l'annonce ما سمعتيهاش. عاودي l'annonce ديالك نسمعوها. 23 عام، عايشه في المانيا. الشروط يكون في الاخر العشرينات الثلاثينات كاع، وما يكونش في السبليون ولا في الطاليان. فين بغيتي انت يكون؟ ما يكونش في اسبانيا، في الطاليان، المانيا، هولندا، بلجيكا، ما عنديش مشكل. ايداك. وشنو هو الفرق بين اسبانيا والمانيا وفرنسا؟ كتعجبني اسبانيا، الا مشيت دوزت فيها vacances صافي، ما نعيش فيها، لا انا ولفت هنايا عاوتاني. ماشي دابا انت l'atmosphère. دابا انت دابا شنو، واش باغي تقلبي على الراجل اللي تعيشي معاه ولا كتقلبي فين عايش هو؟ نقلب على الراجل اللي نعيش معاه وفين غنعيش معاه. ايوا داك لما راك تقلب على راجل ما كتقلبش عليه فين من هو. ولكن لما كتبع الراجل ولا لما كنتش باغا نعيش في ديك البلاد اللي فيها هو، انا ما كنرتاحش فيها. انا من الاول دي راجل في البلاصة اللي انا باغا. هايداك هو هذا الراجل اللي انت باغي انت وما لقيتيش فيه المواصفات اللي باغية انت. ولا ما لقيتوش، شوف داكشي مكتوب ديال سيدي ربي كيتصرف. بطبيعة الحال كلشي على الله، اي حاجة مكتبه. Voilà. ربي كيجيب لكل حك غطاه. هايداك فاش كتخدم؟ الفرمليه. مع داركم. ولكن راه قالت لك بلا elle est pas intéressée. ما سمعتش. قالت لك ما راهيش intéressée. انا ما سمعتش. قالت لك ما راهيش intéressée هذا. واش غير عايشه غير بوحدك ولا مع الدار؟ لا ما علاش لاصقه وهي قالت لك non. انا خليها تجاوبني هي دابا. غير بغيت تجلس في ال live وصافي، ياك؟ وغير بغيت نبقى جالس عندك تما. يلا دير mute وجلس، دير mute وجلس. ما سخيتش بها، عجبتني. لا يا رب. نكذبوا. هاوي على واحد. ها كنضحك، ها كنضحك. غير كنضحك، الله يسهل عليك، فهمتي؟ انا اصلا ما طالع عليا نتزوج لا والو، غير كنضحك معاك وصافي، فهمتي؟ اه مرحبا اخويا. بارك الله. انت اصلا مازال صغيرة مع راسك، مازال ما تفكرش في الزواج. لا مكتابه، كيف لك لا مكتابه. شوفي شوف، الطلب اللي نطلب منك هو فكرة في الخدمة ديالك اول حاجه، هو هذاك هو اللي يكون. مازال ما تفكر، فهمتي؟ مازال ما تفهميش انت الزواج. نتوما دابا هادو اللي هي راه قريب عام تكمل القراية ديالها، هادو اللي كتقولوا ما تفكريش في الزواج للبنت، واش كتحرضوا على الفساد ولا كيفاش؟ لا ما كنحرضهاش على الفساد، كنحرضها ولا تقول البنت بنت عايشه بوحدها في واحد البلاد اللي ماشي ديالها وما عندهاش العائلة، وتقول لها جلسي بوحدك، راه كتحرضها على الفساد. كيفاش هكا؟ راه بنت بوحدها، راه الديوبه مدايرين عليها وصغيره في l'âge. شوفي شوفي، مازال ماشي مشكل ساكنة بوحدها. عافاك عافاك، دير لنا شي. سمعي. لا غير دير لنا شي ضحكه. الله الا يجيبها، ضحكت شوية الصراحة هاد الليلة، غير نضحك. اسمع اسمع. يا ما كرشي. بركة. هي المشكل ماشي عايشه بوحدها، المشكل هي اصلا خصها تعرف الزواج شنو كيساوي، فهمتي؟ داك الراجل اللي تعيش معاه تكون هي مقتنعة بانها تعيش مع واحد الراجل، يعني تصونو تحتارمو يحترمها، راه ماشي مشكل اجي وتزوج، باش تكون انت تكون عارفه انت اصلا راه déjà عارفه شنو الزواج كيساوي، فهمت؟ لا انا عمرو ما تزوجت. ما عمرك ما تزوجتي؟ ايوا الحمد لله، انت مهمه، الا ما كنتيش متزوجة راه حاجة اخرى. كنستنى انا بقيت هكا كيف راك كتقول انت، لهيت مع الخدمة لهيت مع الخدمة وما تزوجت. لا لا، انت مزوجه ومطلقة وعاوده مزوجه. كون قالها لك اخويا، مالك كترمي عليا سميتو. انا اصلا متبعك في ال live كاع، مش خافي. يلا يلا، كحيدي يديك، ضحك وحيدي يديك، اش كدير يديك؟ طيحوا لي السنان، عم ركبهم. راك مركبهم. اه طيحوا ليا، كنضحك كندير ها. هاك. هذاك ايوا داكشي علاش كنقول لك سير فكرة في الخدمة ديالك وحتى توصلي واحد. ما توصينيش على القراية والخدمه، خامس داكشي دايرة priorité. ما ديميت دخلتك سميتها لراسك. انا اللي باقي فيها كنشوف. انا اللي باقي ما دخلتلكش لراسك، ياك؟ لا بصراحة والله الا كتباني ظريفة وبنت الناس، الله يسهل عليك والله. يسهل عليك انت اخويا، الله يكبر بك، شكرا بزاف. مازال قدامي الوقت، والله الا مازال خصني بزاف الحوايج. الناس يجي الوقت وداك الشيء كامل. لا بنت الناس. صافي، خلي البلاصة لشي واحد اخر. شوف شوف، خليني انا نهضر بعدا، قلت لك انا اصلا ماشي مشكل. راه خليناك تهضر من قبيلة وانت تهضر، واش الاخرين ما غاديش هما يجيو عاود يديروا النداء ديالهم؟ صافي لا جا البركة. يديروه، مرحبا، على راسي وعينيا والله. ضحك ضحك ونخليك ضحك. عيطيحوا لي سناني، المشكلة سناني يطيحوا. قلت لك لا ماشي ما كنفكرش اصلا في الزواج، فهمتي؟ مازال خصني شي حوايج عاد نفكر في الزواج. اصلا الحمد اصلا بونسوان موجود الحمد لله، فهمتي؟ بونسوان، سمانا بونسوان. بونسوان. ايوا لا يخطينا بونسوان. ايوا عندك. ايوا نكذبوا، ما نقدروش نعيشوا بلا بهم. ايوا شتي، ايوا صافي، خلينا البلاصة لشي واحد اخر. يلا شكرا، تشرفت بمعرفتك، يلا شكرا، bye bye. لا يعاونك العزيز، لا يعاونك، لا يجي. شوفوا، انا كيعجبوني الناس بحال هكا كيضحكوا والله. السلام عليكم. رجع الكاميرا، رجع، راه حنا شفناك. والله ما عرفت كيفاش، راه غير وركت وصافي comme ça. دير الكاميرا، طلعتي على قبل فنه. اجي نوريك تهود، اجي زمان وحنا رحنا شفناه وسجلناه وكلشي درناه، معناش اللعب. الكاميرا OK. انا والله في الاول قلت لي مرا بالله. سلام اختي نصيرة، ça va بخير، امورك مزيان؟ لاباس اخويا سفيان، وانت لاباس؟ والله الا بخير.